بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبتنا الأعزاء. اليوم راح تكون محاضرتنا عن الميجر Depressive Disorders. مثل ما قلنا احنا أخذنا تحدثنا عن كثير من الأمراض السايكاتريك، يعني تحدثنا عن الانكزايتي disorders, bipolar disorders، وتحدثنا عن schizophrenic disorder، وأيضا اليوم راح نتحدث عن الميجر ديبرسيف ديسوردر. وأيضا إن شاء الله بالمحاضرة القادمة أيضا راح نتحدث عن الألزهايمر ديزيز. وهذه المحاضرة هي تكون تعويضية أو خلينا نقول المحاضرة اللي ما قدرنا ناخذها يوم الخميس بسبب الخلل اللي صار عندي، وتأجلت المحاضرة، يعني كانت بوقتها الكهرباء مو زينة ونت ماكو هالشكل، يعني ظروف المعتادة. فإن شاء الله اليوم نكمل هاي المحاضرة ونسجلها ونرسلها لكم. فالميجر ديبرسيف ديس اوردر، the essential feature، طبعا الديبرسيف الاكتئاب الرئيسي، يعني صح التعبير، اضطراب الالتهاب، عفوا اضطراب الاكتئاب الرئيسي ميجر. يعني شنو؟ يعني فقط ديبرشن. احنا اذا تتذكرون في كثير من السايكاتريك ديس اوردرز شنو قلنا؟ قلنا الديبرشن واحده من الفيتشرز. مثلا anxiety sometimes it's accompanied by depression. Schizophrenia, one of its symptoms or features is depression. Bipolar disorder also it is fluctuated between depression and mania، بين الاكتئاب وبين الهوس. الآن لا، هو pure depression. كيف نتعامل مع حالات البيور ديبرشن أو الميجر ديبرشن، وكيف نتعامل، كيف نشخص هذه الحالات، وكيف نعالجها، وما هي العلامات السريرية لهذا المرض. فبالتالي خلينا أول شيء نشوف شنو الاسينشال فيتشر. So the essential feature of major depressive disorder is a clinical course that is characterized by one or more major depressive episodes without a history of manic, mixed or hypomanic episodes. فإذا هي ليست مانية، يعني لا تتخللها مانيك أو mixed or hypomanic episodes. فإذا هي ليست bipolar، لأن ترى أكو خلط بينها وبين البايبولار، وأيضا أكو خلط بين الميجر ديبرشن وبين قلنا الميكست، لأنه الميكست ما متميز، يعني الميكست مرة فرحان ومرة ضايج. فهنا لا، هذه بشرط أنه تكون دائما ضايج على طول اليوم لمدة أسبوعين، راح نشوف الكرايتيريا. فإذا على مدة أسبوعين أتليست على طول اليوم هو يعاني من هاي المشاكل الدبرشن اللي راح نشوفها الفيتشرز مالتها شنو. فإذا الاسينشال feature of major depressive disorder is a clinical course that is characterized by one or more major depressive episodes اللي راح نذكرها without a history of manic, mixed or hypomanic episodes. Dysmic disorder is a chronic disturbance of mood involving depressed mood and at least two other symptoms, and it is generally less severe than major depressive disorder. فإذا هذه حالة الديسميك ديس اوردر هو مزمن. طبعا هنا أنا بس أريد أشير على أنه الدبرشن أو الميجر ديبرسيف هو ليس مزمن. هو مزمن نعم، ولكن ليس بالضرورة أن يكون لايف لونج. يعني ممكن خلال سنة يتعالج، ممكن خلال سنتين يتعالج، وممكن تبقى آثاره. فهنا كونتروفيرسي، كلينيكال كونتروفيرسي، يعني الكلينيشنز هنا علماء السريريين النفسية يختلفون. بعضهم يعطي علاج لمدة العمر كله، بعضهم يقول له لا والله انت اذا صار زين شلون السيجر ممكن انه ورا سنتين يطيب يصير زين او تقلل الابيسودز مالته. فهنا تعتمد بالدرجة الأولى على كثير من الأمور، ما نريد نستبق العلاج. يعني العلاج مو فقط الفارماكولوجيك، في كل الأمراض العلاج هو فارماكولوجيك ونن فارماكولوجيك، والنن فارماكولوجيك sometimes reach to 50%، ويعتمد هنا على المريض وعلى المجتمع. وراح أيضا نتحدث عن دور المجتمع ودور الحياة الاجتماعية في البلدان على ظهور الدبرشن. ليش الدبرشن زاد في الحالات؟ أيضا يعني واحد يقول مثلا إحنا بلدان فقيرة وحروب،
ممكن انه يصير ديبرشن. لا، ايضا البلدان المتطوره السبب ليش؟ كثره الانظمه وكثره الريجوليشنز. يعني انا اعرف ناس راحوا الى دول متطوره ورجعوا، هم يعني من الشرق الاوسط من عندنا. ليش؟ قال انا ما اقدر اقاوم القوانين هناك، انه على كل شيء تتحاسب وعلى كل شيء لازم انت تمشي بثلث الساعه. هذه كلها تولد تنشن وتولد ستريس على العقل البشري، انه انت كيف يوميا تقعد بالستة الصبح وترجع بالثمانية بالليل تنام هالقد. يعني بعض الاحيان كلش اوكي، بعض الشخصيات يعني بعض الشخصيات لا، ما يناسبهم هذا الشيء، يريد هو جزء من الراندمنس، يريد جزء من هالشكل. فاذا ظهور الدبرشن هو على حد سواء في المجتمعات المتطورة المنظمة والمجتمعات المتخلفة غير المنتظمة. هذا فسيولوجي. بشكل ما قلنا بالأمراض الأخرى، نجي اليوم إلى أيضا هذا الدبرشن أو الميجر ديبرشن. أيضا هناك نظريات. شنو هاي النظريات؟ أكثر شيء على النيورو ترانسميترز. احنا كل الأمراض النفسية هي سببها خلل بالنيورو ترانسميترز اللي هي البايوجينيك أمينز يسمونها، يعني السيروتونين، الدوبامين، النورابينفرين. هذه ممكن أن يكون خلل بالريسبتر بحيث ما يستجيب لها. هاي هرمونات السعادة أو هرمونات التحفيز. فإذا ماكو تحفيز ماكو سعادة ولا أكو تحفيز أصلا. فإما يكون أكو فد مشكلة وراثية ميتيشن أو يعني أو بوليمورفيزم يصير بالريسبتر هذا، وبالتالي ما يستجيب هذا الريسبتر، أو يكون عددها قليل مثل dysregulation أو لينك أو رول أوف دوبامين العاطفة. زين. فهنا أيضا يعني يجب أن نركز أول شيء بايوجينيك أمين هايبوثيسيس. هنا ناس يعني علماء وبحوث اجوا قالوا والله الدبرشن may be caused by decreased brain levels of the neurotransmitters norepinephrine, serotonin and dopamine. شافوا انه عدد هذه الكونستريشن مالتها قليل، اما الصناعه مالتها قليله، او التحطم مالها كثير، الكتابوليزم مالتها، او تفاعلها مع الريسبتر قليل بسبب مثل ما قلنا ميوتيشن بالريسبتر. فبالتالي اذا الابندنس، الافيلابيلتي، الكونستريشن of these neurotransmitters is less or declined in the synaptic clefts of the cerebral neurons. So by both synaptic changes in receptor sensitivity, also this is a defect. Studies of many antidepressants have demonstrated that desensitization or downregulation of norepinephrine or serotonin receptors may relate to onset of antidepressant effects. لذلك من اجوا يدرسون علماء الفارماكولوجي يدرسون على الانتي ديبريسنت افكت، شافوا انه اكو خلل يعني there is a demonstrated that there is desensitization or the downregulation of norepinephrine and serotonin receptors. ايضا عندنا ناس ثانيين اجوا وراهم بفتره او نفس الفتره درسوا، شافوا this theory emphasizes a failure of hemostatic regulation of neurotransmitter systems rather than absolute increases or decreases in their activities. Effective antidepressants are theorized to restore efficient regulation to these systems. فإذا هنا مو سببها قلة مثل ما النظرية الأولى تقول لك والله ماكو بايوجينيك أمينز قليلة ما تشتغل، هاي لا تقول لك أكو خلل بيها، يعني أما تكون زيادة عن اللزوم، بالتالي راح أيضا هي تسبب لي تتحطم هوايه وتسبب لي يعني داون ريجوليشن للريسبتورز، او تكون قليله بمستوى انه يعني ما منتظمه، يعني سيروتونين عالي، نورابينفرين قليل، دوبامين عالي، هالشكل يعني بعضها زايد بعضها ناقص. ومثل ما تعرفون كل واحد مثلا السيروتونين يزيد الهابينس والبليجر، النورابينفرين يزيد الفيزيكال اكتيفيتي والاليرتنس، الدوبامين الايموشنال يعني يزيد المود ويخلي الواحد فرحان وهالشكل. فهنا بالتالي اكو اختلاف بين النيوروتران. فهنا هذه النظريه تقول اكو ديسريجوليشن، اكو اختلاف بين النيوروترانسميترز اللي موجوده بالكون، مو بالضروره ان كلهم يصعدن او كلهم ينزلن. النظريه الثالثه ايش قالوا؟ قالوا لا اكو اختلاف او خلل، اكو لينك بين السيروتونين والنورابينفرين. هذا انه ليش اكو هسه هذه مثلا بعض الدراجز اللي هي نورابينفرين سيروتونين ري ابتيك انهبيتورز راح نشوفها يعني
هذه فعالة أكثر بالدبريشن مثلا. هذا الثيوري this theory suggests that there is a link between serotonin and norepinephrine, and that both the serotonergic and noradrenergic systems are involved in the antidepressant response. فذلك انه شافوا انه مثلا اكو فد لينك اثنينهم يصعدون سويه واثنينهم يقلون سويه، فشافوا انه اكو لينك بين النورابنفرين او النورادرينرجيك سيستم وبين السيروتونرجيك سيستم. النظريه الاخرى او الاخيره هي الرول of dopamine. Several of reviews suggest that increased dopamine neurotransmission in the mesolimbic pathway may be related to the mechanism of action of antidepressants. يعني شافوا انه الانتيدبريسنتس واحده من الفوائد مع انه يزيد النيوروترانسميشن اكتيفيتي دوبامينرجيك اكتيفيتي يعني في in the mesolimbic pathway او system. فبالتالي شافوا ابرزوا دور الدوبامين هنا، ولذلك بعض الادويه راح نشوف ان شاء الله اللي تثبط الدوبامين ايضا لها دور بظهور الدبرشن، لان الدبرشن مثل ما قلنا هو مو ابسوليوت، يعني مو بسهوله تجي تقول انت عندك ديبرشن، من الصعب ان تميز. ليش؟ قد يكون ماخذ ادويه، قد يكون عنده حاله مرضيه، ولذلك احنا نقول comprehensive history، يعني البيشنت هيستوري، تاريخ المرضي جدا مهم ان تاخذ كل التاريخ المرضي، وهذا بحد ذاته هو تحدي للكلينيشن. يعني بصراحه ايش قد من المرضى يقدرون ينطون الفول هيستوري، خصوصا ذول اللي هم يعانون من مشاكل نفسيه، يعني ما يقدر ينطيك الفول هيستوري، وانت اذا ما تاخذ الفول هيستوري ما تقدر توصل الى الدايجنوسيس. ولذلك بعض الناس مثلا او بعض الاخوه الاصدقاء يقول لك يابا عندنا مثلا اخواننا، عندنا مثلا ابنائنا ناخذهم الى اطباء نفسي حتى خارج العراق، كل واحد يعطيني تشخيص شكل. ليش؟ لان كل واحد استلم منك هيستوري شكل. فهذا دورك انت كصيدلي تثقف المريض انه انت يابا انطي الهيستوري الفول، لا تتعب، انطيها حتى يجوز اكو معلومه انت تقول مو مهمه، بس من تعطيها للكلينيشن راح يشوفها مهمه. وش قد الكلينيشن بارع في اخذ المعلومات من عندك. هذا يعني احنا اللي دائما نقوله بالمستشفى، تدريب المستشفيات بالهوسبيتال تريننج، نقول انه انت ايش قد ذكي، ايش قد ما تقدر تاخذ معلومات من المريض. المريض يجيك تعبان فار 20 واحد مثلك زين رايح العشو وكلهم حاكي لهم نفس القصه مالته، فبالتالي اكيد راح ينسى، راح يميل، راح يتعب، يريد فد شيء انت تاخذه من عنده. انت مثل مندوب الادويه، انتم هم بيكم مندوبين، تجي الى الصيدليه، صيدلاني من قاعد بصيدليته ويجي له يوميا 5 مندوبين، او الطبيب ايضا من قاعد بعيادته ويجوا له في يوميا 5 مندوبين 6، هذا حقهم دا يسوق. ايش قد انت تقدر ترفع الملل او تعطيه فد شيء تخليه يعني ينتبه لك زين، هذا دليل على ذكائك ونجاحك بصراحه. ايش قد ما تقدر تخلي المقابل ينتبه لك وتاخذ الاتنشن مالته. هنا نفس الشيء، ايش قد ما تقدر تخلي المريض، انت بالعكس هنا انت الزبون مالك انت تريد الاتنشن، تاخذ يعني تعطيه الاتنشن، يعطيك الاتنشن. فبالتالي هنا يجب ان تكون حاذق في اخذ الهيستوري. ليش؟ لانه بعض الدبرشن بسبب امراض راح نشوفها، بعض الدبرشن بسبب ادويه، هاي كلها يجب ان تستثنى من الدبرشن diagnosis. clinical presentation، ما هي الحاله المرضيه الظاهره للمريض؟ شوف emotional symptoms، الاعراض او العلامات العاطفيه may include diminished ability to experience pleasure او ما سميناها الانهيدونيا. هذه حاله انه المريض ما يقدر يعبر عن السعاده، ما يقدر يعيش السعاده او المتعه، pleasure متعه، ما يقدر يستمتع. يعني تقول له تعال هاي سياره سوقها ما يستمتع، تعال هاي شنو يعني هاي اغنيه اسمعها، هاي قران استمع الى، هذا طلعه امشي ويانا لبرا، امشي نسافر، يعني دائما هو غير سعيد. loss of interest in usual activities، sadness، pessimistic outlook، وجهة النظر المتشائمة دائما، crying spells، نوبات من البكاء، تأتي لنوبات من البكاء تشوف واحدة قاعد يبكي، hopelessness، فقدان الأمل، anxiety، شوف هنا and present in almost 90% of depressed out patients. هذه ايضا واحده من الفيتشرز انه عنده انكزايتي ايضا. طيب هسه تحتار هذا تقول هو انكزايتي لو ديبرشن؟ هنا أنا بعد تعتمد، شفنا الفيزيكال فايندينجز مال الانكزيوس بيشنتس نفرقها عن هذا. feelings of guilt، الشعور بالذنب، and psychotic features
مثل أيضا بعض الأحيان هنا نشوف psychotic features، مو كلهم، بعض المرضى اللي عندهم depression عندهم شنو؟ psychotic arm. ولذلك our aim should have to be target these psychotic features. So antipsychotic drugs have to be involved in the management plan of some depressed patients. Auditory hallucinations، ممكن أن يصير عنده هلوسة عند المريض أو يسمع أصوات like those of schizophrenic. delusions أيضا أوهام أو التوقعات أو التخيلات، تتخيل أشياء هي ما موجودة، يقول لك يابا استوى فلان دخل، مثل أبو ميت صار له 5 سنوات يقول لك استوى أبوي إجا منا تعدى وراح، ليش؟ وين خليته له؟ فهو incoherent، يعني هذا البيشنت هو لازم تفهمه أنت. Physical symptoms may include fatigue, pain, especially headache, sleep disturbance, appetite disturbance, decreased or increased, loss of sexual interest, and GI and cardiovascular complaints, especially palpitations. All these are the physical findings of not only depression exactly, actually, it is related to a lot of psychological disorders. One of them is the depression. Also, intellectual or cognitive symptoms may include decreased ability to concentrate. يعني المريض ما يقدر يركز، ما يركز، تحاكي حكايتين ما ينتبه لك، راسا يدنق او يدور وجهه او يظل بس يهز براسه، فهنا ما تقدر تحكي وياه، ما يستمع لك. Or slowed thinking, poor memory, or poor recent events, confusion, and indecisiveness. Psychomotor disturbances may include psychomotor retardation, like that of slowed physical movements, slowed thought processes, and slowed speech. يحكي على كيفه، ما يقدر يفكر، يعني إذا تعطي مسألة مثلا يظل 5 دقائق يلا يحل لك إياها، حتى لو تقول له 1 زائد 1 يظل صافي، هناك قال لك 2. slowed physical movement، يعني على كيف يمشي ويحكي على كيف أيضا، هذه أيضا علامات من السايكوموتر disturbance. وعندنا العلامات الرئيسية هي الكوجنيتيف والنون كوجنيتيف اللي راح نشوفها بالعلاج. or psychomotor agitation، أيضا ممكن مرات يصير عنده يظل يعني يحرك ايديه بسرعه ويحرك رجليه او هاي الشكل، يعني agitated. هنا ال DSM-4 criteria for major depressive episode، هذه عندنا 5 or more of the following symptoms have been present during the same 2 weeks period and represent a change from previous functioning. At least one of the symptoms is either depressed mood or loss of interest or pleasure, like that we are talking in the beginning of this lecture. So no, don't include symptoms that are clearly caused by a general medical condition or mood incongruent, delusions or hallucinations. أنا طبعا يجب أن تفهم أنهم مثل ما قلنا there is a psychological arm and then the depression process. So depressed mood most of the day, nearly every day. شوف هاي علامات لازم يكون 2 من عندها 5 or more of the following symptoms have been present during the same 2 weeks period. يعني خلال أسبوعين لازم أن يعطيك واحدة من 5 من العلامات، أقل شيء 5 من هالعلامات. شنو هي العلامات؟ أولاً depressed mood most of the day، دائما ضايج، مزاجه متعكر خلال اليوم. markedly diminished interest or pleasure in all or almost all activities most of the day, nearly even day, every day, sorry. Significant weight loss when not dieting. احنا قلنا اكو diet disturbance، فمرات يعني يضعف او يسمن خلال فترة اسبوع او اسبوعين، يعني او خلال شهر مثلا تشوفه فجأة زاد او ضعف، يعني شنو هذا؟ ذاك الشهر كان ضعيف، شلون سمن؟ ذاك الشهر كان سمن، ليش انت ضعف؟ هذا يعني انه اكو psychological problem. Insomnia or hypersomnia nearly every day، ما ينام بالليل، أرق. Psychomotor agitation or retardation nearly every day. Feelings of restlessness or being slowed down. Fatigue or loss of energy nearly every day.
feelings of worthlessness or excessive or inappropriate guilt nearly every day. أيضا دائما يشعر أنه مذنب غلطان. Diminished ability to think or concentrate or indecisiveness nearly every day. Recurrent thoughts of death, not just fear of dying. شوف يعني دائما يفكر بالموت، مو فقط يخاف من الموت وإنما يفكر بالموت. Recurrent suicidal ideation without a specific plan or a suicide attempt or a specific plan for committing suicide. التفكير بالانتحار، الحديث عن الانتحار، الحديث عن الموت وإنهاء الحياة. هذا دائما مثل ما قلنا pessimistic views. هاي أولا A. B. The symptoms cause clinically significant distress or impairment in social, occupational, or other important areas of functioning. هنا المريض ما يقدر يعيش ويا الناس بشكل ما كل الأمراض النفسية. ثالثاً, the symptoms are not due to direct physiological effects of a substance. مثل ما قلنا مرات يعني substance, medication, or general medical illness like hypothyroidism. ممكن أن نسوي أيضاً depression. The symptoms are not better accounted for by bereavement after the loss of loved one. The symptoms persist for longer than 2 months or are characterized by marked functional impairment, morbid preoccupation with worthlessness, suicide, thinking, وإلى آخره. فهذه طبعا أيضا العلامات اللي دائما تكون موجودة ضمن هاي الكرايتيريا اللي حكيناها. طبعا الدايجنوسيس يعتمد على الكرايتيريا نفسها. هذه الكرايتيريا اللي هي الدايجنوستيك and statistical manual of mental disorders for addition. هنا الدايجنوسيس يعتمد على هاي الكرايتيريا بالدرجة الأساس طبعا. Symptoms must have been present nearly every day قلنا for at least 2 weeks. Patients with major depressive disorder may have 1 or more recurrent episodes of major depression during their lifetime. يعني ممكن إنه تروح منه وترجع بعدين، ممكن مرات ما ترجع مثل ما قلنا، هو ليس كرون، ليس لايف لونج مثل الشيزوفرينيا. When a patient presents with a depressive symptoms, it is necessary to investigate the possibility of medical, psychiatric, and drug-induced cause. يعني اكو فد مشكله طبيه ممكن ان تسبب، ممكن يعني في مثل فقدان عزيز ايضا السبب ديبرشن ولكن وقتي ترانزيت. Depressed patients should have medication review, physical examination, comprehensive, just like that we said, mental status examination, complete blood count with differential thyroid function tests, and electrolyte determinations. ده مثل ما راح نشوف انه مثلا بعد الهايبركاليميا او الهايبوكاليميا ممكن يسبب لنا اي electrolyte disturbance، ممكن يسبب لنا depression ايضا. هذه يجب كلها تفحص قبل لا نقرر ونقول هذا البيشنت هو depressed. Common medical conditions, substance use disorders, and medications associated with depressive symptoms. يعني مثلا الاندوكراين هي hypothyroidism, Addison's or Cushing's disease, deficiency states مثل ما pernicious anemia, Wernicke encephalopathy, severe anemia, infections مثل ما قلنا ليش نسوي وايت بي سي كاونت، تنشوف infections, AIDS, encephalitis, HIV, mononucleosis, sexual transmitted diseases, tuberculosis, collagen disorder, SLE, metabolic disorders, electrolyte imbalances, hypokalemia, hyponatremia, hepatic encephalopathy, cardiovascular diseases, neurological disorders. You see, a lot of conditions are associated with depression. So to say that this is a condition of major depression, you have to exclude all the conditions or substances that are involved in the appearance of depression. What is the desired outcome from patients treated with antidepressants or management plan for depressive patients? The goals of treatment of the acute depressive episode
احنا قلنا الابيسود هذا يعني ميجر ديبرشن قد يكون حاد، فجأة مثل ما قلنا فقد الوزن أو زاد بالوزن، فجأة بدأ يحزن ويضوج ويبكي، يعني هذا فجأة. فأول شيء إنه هذا الأكيد depressive are to eliminate or reduce the symptoms of depression. أول شيء نعطي العلاج حتى نقلل السيمتومز. ثاني شيء شنو minimize adverse effects، راح نشوف إنه كل الأنتي ديبريسنتس بها side effects. ensure compliance with the therapeutic regimen، هذا جدا مهم، حتى تخلي المريض ياخذ علاجك يجب أن تقنع به تفهمه عليه. facilitates a return to a pre-morbid level of functioning، يعني يجب أنه نسهل عودته إلى المستوى قبل الإصابة، مستوى الفعالية أو الطاقة. and prevent further episodes of depression. treatment، هنا treatment قلنا non-pharmacological treatment. The efficacy of psychotherapy and antidepressants is considered to be additive. Psychotherapy alone is not recommended for the acute treatment of patients with severe and/or psychotic major depressive disorders. ذول اللي عندهم depression severe حاد أو شديد، أو اللي عندهم ويا psychotic major depressive، يعني ذول اللي يصير agitation أو hallucination، هذا فقط الدواء ما يفيده. هنا شنو نقول؟ For uncomplicated non-chronic major depressive disorder, combined treatment may provide no unique advantage. Cognitive therapy, behavioral therapy, and interpersonal psychotherapy appear to be equal in efficacy. في الحالات غير المعقدة اللي ما بها، يعني بعض الحالات احنا نعيش في مجتمع معقد، احنا نعيش في مجتمع يعني ينمو وتتكاثر به المشاكل والجرائم وتتكاثر بالتفاعلات البشرية. يعني قبل كان كل إنسان يمتلك 1000 متر، أقل إنسان، الآن أحسن إنسان ما يمتلك 200 متر، فبالتالي صار التفاعل بين الناس كثير، ولذلك أحيانا بعض الناس ما يتحمل الناس الآخرين، يعني عنده صفات ما. فإحنا اللي أسأنا لنفسنا وما ظلمناهم ولكن أنفسهم كانوا يظلمون. يعني إحنا اللي ظلمنا أنفسنا بأنفسنا. إحنا إيش قد نتفاعل مع بعض، إيش قد نقدر نخفف معه، إيش قد نقدر نعيش التعاليم الأخلاقية والدينية، إيش قد نقدر نعيشها ونطبقها، إيش قد ما تقل الأمراض النفسية. أكثر الأمراض النفسية بسبب الحداثة، ولذلك تشوف أنت الآن الناس هذا الستريس أو الانكزايتي أو الانسومنيا أو غيرها، كثير من الأمراض بسبب صراحة كثر العمل، سوء التخطيط من قبل المسؤولين، وأيضا الظروف والمعارك والحروب، هذه أيضا كلها سبب. ولذلك احنا ننصح الناس، ننصح المجتمعات أن ترجع إلى الفطرة السليمة، فطرة الناس السليمة، حتى تقدر تتعايش فيه مع بعض، مو فقط أدوية، هذا والله ضايج نعطيه ترايسايكليك أنتي ديبريسنت وخليه يصير زين، لا، هو مو آلة، مو شطارة هي، أنت تعطي أدوية كلها سايد إفكتس حتى تعالج لك واحدة منها، يعني أنت تعالج لك فيتشر وتطلع لي 5 فيتشرات بسبب السايد إفكت مال الدواء. عندنا أيضا أوبشن ثاني بالإضافة إلى الأدوية وبالإضافة إلى السايكوثيرابي، هو يعني أو non pharmacological treatment، هو electroconvulsive therapy ECT اللي احنا قلنا عليه الكوي. is a safe and effective treatment for major depressive disorder. هنا بعض الناس في حالات الحادة أو حالات اللي ما يستجيبوا للعلاج، it's considered when a rapid response is needed. Risks of other treatments outweigh potential benefits. There are been a poor response to drugs and the patient expresses a preference for ECT. هذه كلها الجايد لاينز أو الكرايتيريا اللي نفضل بها ال ECT أو ننطي بها ال ECT. A rapid therapeutic response اللي هو 10 إلى 14 days has been reported. The relative contraindications include، هنا أنا شفت من ننطي ال ECT، من ننطي للبيشنتس اللي عندهم أصلاً intracranial pressure, cerebral lesions, recent myocardial infarction, recent intracerebral hemorrhage, bleeding, and otherwise unstable vascular conditions. Adverse effects of ECT include confusion, memory impairment,
اللي هو retrograde and antegrade, treatment emergent mania, headache, nausea, muscle aches, and cardiovascular dysfunction. Relapse rates during the year following ECT are high unless maintenance and antidepressants are prescribed. لذلك هنا طبعا أيضا adverse effects وبالناس بعض الناس تفضله، وخصوصا بالدبريشن يبدو أنه يعني عمله فعال جدا. Bright light therapy، هنا أيضا غرفة صغيرة يحطون بها المريض. The patient looking into a 10,000 lux intensity light box for about 30 minutes a day may be useful for patients with seasonal affective disorder. يعني هنا بعض الدول and as adjunctive use for major depression. واحدة من أسباب الميجر ديبريشن أيضا البيئة. بعض الدول ما تطلع لهم الشمس، فيكون هو هذا الأجواء اللي غير غائمة دائما حلوة، يعني تهدئ النفسية في بعض الأحيان، ولكن إذا طالت أو بقت مدة طويلة هنا تصير سيئة فتظهر عندك الميجر ديبريشن. فيعطوهم ضوء معين، دخله بغرفة نص ساعة باليوم يراوي ضوء معين، يراوي الشمس يعني حتى يشوف. Pharmacological therapy, general therapeutic principles. In general, antidepressants are equal in efficacy, and groups of patients when administered in comparable doses. عندما يعطوهم بجرعة متقاربة تقريبا الانتيديبريسنت كلها تتشابه من حيث الفعالية. Factors that influence the choice of antidepressant include، يعني أنت مثل ما قلنا بالشيزوفرينيا شلون نختار الانتيديبريسنت هنا؟ أولاً patient history of response, history of familial response, concurrent medical conditions, presenting symptoms, potential for drug-drug interactions, comparative side effects or side effect profiles of various drugs, patient preference, and the drug cost. يعني كل هذه العوامل تجتمع وأنت تقرر بذكائك بحذاقتك تقرر منو راح تبدي به antidepressant. Between 65 to 70% of patients with major depression improve with the drug therapy. أكثر الحالات يستجيب للدواء تقريبا 70%. Psychotically depressed individuals generally require either ECT or combination therapy with an antidepressant and an antipsychotic agent. هنا إذا عنده psychologically or psychotically depressed individuals يستفيدون من الانتيديبريسنتس أو الانتيسايكوتيك combination أيضا وياه. The acute phase of treatment lasts 6 to 10 weeks and the goal is remission, absence of symptoms. The continuation phase lasts 4 to 9 months after remission. شوف هنا حتى ورا ما يصير زين تطلع العلامات، بعض الكلينيشنز يستمرون عليه 4 إلى 9 أشهر. The goal is to eliminate residual symptoms or prevent relapse. هنا حتى نمنع عودة المرض، وأيضا ما تبقى من العلامات نزيلها. Maintenance phase lasts at least 12 to 36 months، يعني 3 سنوات تقريبا. And the goal is to prevent recurrence of separate episodes of depression. هنا العلاج مالته ممكن أن يطول حتى 3 سنوات. Some clinicians recommend lifelong maintenance therapy for persons at greatest risk for recurrence. Persons are younger than 40 years, with 2 or more previous episodes, and persons of any age with 3 or more prior episodes. The patients اللي تصير عندهم episode عالي, patients اللي younger than 40 years, هذول كلهم ممكن أن تكون عندهم ريسك عالي لعودة المرض، فممكن إنه يقول لك يا والله أنطي أنتيديبريسنت على طول العمر حتى لا ترجع عنده. أيضاً دورك أنت كصيدلي educating the patients and their support systems regarding the delay in the antidepressant effects. هنا antidepressant طبعاً ما تشتغل قبل أسبوعين، ولذلك يجب تقول للمريض تقول له يا ترى هذا الدواء مالك ما يشتغل قبل أسبوعين. And the importance of adherence should occur before therapy is started and throughout treatment. دائما الثقة في المريض تذكره، المريض ينسى إنه يا ترى علاجك ما يستمر ما يشتغل إلا أسبوعين أو شهر، قد يكون بعد الحين.
هنا ال SSRIs selective serotonin reuptake inhibitors inhibit the reuptake of 5-serotonin into the presynaptic neuron. They are generally chosen as first-line antidepressants because of their safety in overdose and improved tolerability compared to earlier agents. هنا طبعا دائما امينه selective serotonin reuptake امن يعني مو نقول امينه نقول امن شوف relative their safety in overdose compared to earlier agents. Tricyclic antidepressants من هي earlier agents هذه اللي هي tricyclic antidepressants والmonoamine oxidase inhibitors. High effective for all depressive subtypes, but their use has diminished because of the availability of equally effective therapies that are safer on overdose, اللي هي SSRIs, and better tolerated. In addition to inhibiting the uptake of norepinephrine and serotonin, they also block adrenergic, cholinergic, and histaminergic receptors. طبعا هاي non selective يعني تسد لك كلهن السيروتونين وتسد النورابينفرين والدوبامين وتسبب لي مشاكل طبعا مثل ما قلنا ممكن يصير باركنسون يعني اذا سدت الدوبامين ممكن تسبب لي هايبوتنشن وهاي براديكارديا وغيرها من العلامات. هايبوتنشن اذا سدت لي نورابينفرين. فاحنا نفضل السلكتيف سيروتونين لان ما بها هاي المشاكل. مونو امين اوكسيديز انهبيتورز phenelzine and tranylcyclamine and increase the concentrations of norepinephrine, serotonin, and dopamine within the neurotransmitter neurons and synapse through inhibition of the monoamine oxidase enzyme system. Both drugs are non-selective, inhibitors of MAO-A and MAO-B. مو بشكل السيليجلين. Selegiline is available as transdermal patch for treatment of major depression. It inhibits MAO-A and MAO-B in the brain, but has reduced effect on MAO-A in the gut. Trizolopyridines, trazodone, and nifazodone are antagonists at serotonin 2 receptor and inhibit the uptake of serotonin. They can also enhance serotonin A neurotransmission. They have negligible effect or affinity for cholinergic and histaminergic receptors. فإذا ما بي cholinergic anticholinergic side effects. ترازودون بصراحة كلش فعال وكثير من الكلينيشنز يفضلها للسيديشن أيضا بعض الأحيان يعطونه بالسيرجري. فهو مفيد جدا وكأنه ينوم منوم عالي جدا. سيديشن مالته عالي جدا. الافيكاسي مالته كلش عالية وأيضا هو تأثيراته الجانبية قليلة يعني مثل أنتي كولينرجيك ولا أنتي هيستامينرجيك سايد افكتس ولذلك يفضلونه طبعا بعض الكلينيشنز ولكن يسوي سيجر يعني فالأشخاص اللي عندهم سيجر أو liability of seizure أيضا ما ياخذونه يعني دول عندهم electrolyte disturbance وغيرها. Apripine's most potent neurochemical action is a blockade of dopamine reuptake. It blocks the reuptake of norepinephrine to a lesser extent. فإذا apripione is selective for about to be selective on dopamine receptor. هذا أيضا يستخدم للميجر ديبريشن وأيضا يستخدم للانكزايتي وأيضا يستخدم ل يعني serotonin reuptake inhibitors like طبعا هنا هذه serotonin norepinephrine reuptake inhibitors like venlafaxine and duloxetine هذا أيضا جدا فعالة وجدا قليل السايد افكتس مالتها. venlafaxine is an inhibitor of serotonin and norepinephrine reuptake and a weak inhibitor of dopamine reuptake. أيضا bisphenoxine or Pristic was recently approved by the FDA والدوز مالته 50 ملغ daily. Marbortolin and amoxapine are inhibitors of norepinephrine reuptake with less effect on 5-hydroxytryptamine reuptake. Mirtazapine enhances central noradrenergic and serotonergic activity through the antagonism of central presynaptic alpha-2 adrenergic autoreceptors and heteroreceptors. It also antagonizes serotonin 2 and 3 receptors.
it also blocks histamine receptors. لذلك المرتزابين non-specific. Stephen John's Watt on herbal non-prescription medication containing hypericum may be effective for mild to moderate depression, but it is associated with several drug-drug interactions. ولذلك كل دواء تاخذه يجب أن تدقه ستيفن جونز وات، لأن كلش عالي الانتراكشنز مالته. Its potency, purity, and manufacture are not regulated by the FDA. يعني لأنه هيربل فما يعني ما كلش ال FDA راغبينه بصراحة، بس هو عليه استعمال كلش قوي في حالة خصوصا بحالات المايلد. يعني واحد ممكن حتى إذا مو كرونيك ديبريشن، مثلا مثل ما قلنا انه واحد صار عنده حادث او مات شخص عزيز عليه، ممكن ان يعطونه على شكل شراب، وايضا يعني يخفف من علامات الكآبة والاكتئاب عنده. As depression is a potential life-threatening disease. ليش life-threatening؟ لأنه يسوي suicide. All antidepressant treatments should be overseen by a trained healthcare professional. هنا يجب أن ما يأخذ المريض من ذات نفسه على قولتهم، يجب أن يشخص بدقة أنه عنده ديبريشن يلا يستعملها. هنا الافيليبل antidepressant medications. شنو هي الافيليبل؟ أول شيء قلنا السلكتيف سيروتونين ري ابتيك اللي هي الأمينة، هذه من ضمنها السايتولوبرام، إيسيتولوبرام، فلوكسيتين، فلوفورزاكزامين، باروكسيتين، سيرترالين. هذه طبعا الدوزز مالتها 20-10 هالشكل، والدوز رينج مالتها أيضا هذه للاطلاع فقط. ايضا عندنا مثل ما قلنا الفيلافاكسين والدولوكسيتين هي السلكتيف سيروتونين، عفوا سيروتونين نور ابنفرين ري ابتيك انهبيتورز. عندنا الامينو كيتون اللي هي قلنا البروبايون اللي هو دوبامين سلكتيف قلنا، وترايزولوبيريدينز اللي هو ترازودون مثل ما قلنا، ونيفازودون. وايضا عندنا التتراسايكلينز، المرتزابين، tricyclic antidepressants، الامتريبتالين، كلوربرامين، دوكسيبين، امبرامين. وعندنا ايضا السكندري امينز اللي هي الديزيبرامين ونورتريبتالين. وعندنا ايضا المونو امين اوكسيديز انهبيتورز اللي هي الفينيلزين، سيليجلين، والترامين سايبرومين. هذه فقط تشوفون الادويه انواعها وتشوف الدوز مالتها فقط للاطلاع، يعني حتى مو يعني من الحكمه انه انت ما تعرف الدوز مالتها. هنا السايد افكت بروفايل، تشوف سيلكتيف سيروتونين ري ابتيك انهبيتورز اكثر شيء تاثر على السيروتونين لان هي سيلكتيف، ما بها انتي كولينرجيك ما عدا الباروكسيتين. وايضا السيديشن مالتها كلش قليل، ما تسبب سيديشن ما عدا السايتولوبرام، يعني الايسيسولوبرام ما يسبب. الهايبوتنشن نهائيا ما تسبب لانه ما لها علاقه بالنورابنفرين. السيجر لابيلتي از هاي، يعني صليبيا تقريبا ممكن السبب، ما نقول هاي نقول انترميديت او مايلد. سيروتونين نورابنفرين الفيلافاكسين والدولوكسين هاي عليهن اثنيناتهم دا يشتغل، يسبب لي بالنسبه للدولوكسيتين يسبب لي اورثوستاتيك هايبوتنشن، يعني من المريض من يوقف وهو نايم يوقف راسا يدوخ. هذه ايضا سيديشن، عندك الفيلافاكسين يسبب سيديشن، سيجر الفيلافاكسين يسبب سيجر انترميديت. البروبايون ايضا على النورابنفرين بس ما ياثر على السيروتونين، انتي كولينرجيك بي سايد افكت. وايضا السيجر كلش عالي البروبايون. ترايزولوبيريدينز مثل ما قلنا ترازودون اكثر شيء سيديشن قلنا مالته كلش عالي بس ياثر يسوي لي سيجر مثل ما قلنا. وايضا الاورثوستاتيك هايبوتنشن. هذه كلها الاثار الجانبيه يعني ايضا ترايسايكليك انتيديبريسنتس سيديشن كلش عالي معروفه طبعا هي هاي، والهايبوتنشن بالاضافه الى الانتي كولينرجيك افكتس اللي هي مثل حمل، يعني الدراي ماوث، التاكيكارديا، اليورينال ريتنشن، يعني كل هذا تاثر لنا بصراحه. ايضا المونو امين اوكسيديز انهبيتورز. هنا الفارماكاينetics يعني اكثرهم ترى الهاف لايف مالتهم عالي ما عدا يعني ممكن الفيلافاكسين اكثرهم كلهم عالي يعني الهاف لايف مالتهم. بلازما بروتين بايندينج ايضا
نسبيا عالي. شوف هنا أيضا بالنسبة للهارت فايل، ولذلك قلنا إحنا الأونست أوف أكشن تكون قليلة وبطيئة. هذه كل ما عندنا طلاب عن بصراحة الميجر ديبريشن ديس أوردر. إن شاء الله بالمحاضرات القادمة راح ناخذ الألزهايمر، أيضا ناخذ بعدين الاندوكراين some of the endocrine disorders. إلى ذلك الوقت نستودعكم الله ونتمنى لكم الصحة والتوفيق. مع السلامة.